اليوم حوريكم كيف حنسوي سكالوب الدجاج. طريقته مرة سهلة، كتير منكم يعرفوها بس كتير ما كده طلبوها. اليوم أنا حستخدم صدور دجاج. ممكن تستخدموا أفخاذ دجاج، طبعا تشيلوا منها العظم وتدقوها تخلوها مستوية، فيها نكهة أقوى من صدور الدجاج. بس احنا حنستخدم الصدور لسهولتها وتوفرها دايما، انه هي يكون ما فيها عظم بدل لا احنا نجيب بنفسنا ونشيل العظم. فالمقادير اللي قدامنا غير صدور الدجاج، عندي هنا بقسماط، ممكن تستخدموا الجاهز أو تسووا بنفسكم في البيت، وعندي زيت للقلي، ملح وفلفل أسود، بيض طبعا حنستخدم 2، وعندي جوزة الطيب هذه جدا اختيارية بس أنا أحب أضيفها، بودرة الثوم كمان إلى حد ما اختيارية بس أفضل إنها تكون موجودة عشان تعطي نكهة، ديجون ماسترد اللي هو خردل الديجون، واخر شي عندي بقدونس فرمته فرم ناعم، ممكن تستخدموا بقدونس، ممكن تستخدموا التارغون اللي انتو تفضلوه من الاعشاب. الخطوة الاولى اللي هي صدور الدجاج، حنقطعها باترفلاي كات اللي هي تقطيعة الفراشة، يعني حنشقها من النص كده ونفتحها بس تكون ماسكة من هذه الجهة، حتصير شكلها مفتوحة زي كده. بعد كده جبت ورق نايلون احط صدور الدجاج اللي انا عملتها الباترفلاي كات وحغطيها. طيب حنبدأ دحين ندق الدجاج عشان يصير رفيع. خلاص كده الدجاج تقريبا اتضاعف حجمه تحسوه بعد ما دقيناه. طبعا احنا حطينا الورق النايلون هذا عشان لا يقطع الدجاج، عشان المكان يفضل نظيف. زي ما اتفقنا قبل كده الدجاج ما ينغسل، انا ما غسلته ولا حاجة، طلعته زي ما هو وبدأت استخدمه. خل، ليمون، دقيق، هذا كله غلط. حنتبل الدجاج بكمية كويسة من الملح والفلفل الأسود، استخدموا الفريش أحسن من الجهتين. بعد كده كمان من الجهتين حندهن الديجون ماسترد طبقة خفيفة. الديجون يعطي نكهة مرة لذيذة. صراحة ما قد جربت الماسترد العادي، دايما اسويه بالديجون، فشوفوا انتوا جربوا اذا تبوا تسووه بالتاني. قبل لا اقلبها على الوش التاني وادهنها حرش شوية بقدونس او زي ما قلنا الاعشاب اللي انتوا تحبوها. في نقطة مرة مهمة ابغى اقول عليها، هذا الماسترد اللي هنا اللي انا حاطاه في زبدية، حتى لو ما خلصته حاكبه، ما حاستخدمه او ما حرجعه في العلبة، لانه احنا عارفين الدجاج اللي ما هو مطبوخ فيه بكتيريا، وانا ما ابغى انشر البكتيريا في الديجون وارجع ارجعه في العلبة تاني، فهذا اكيد حيترمي. نفس الشيء يتطبق على البقسماط، على البيض، اي شيء يزيد من الدجاج اللي لامسه حنكبه. حطيت البيض، نسيت اقول لكم ححط عليه شوية حليب، مقدار ملعقة واحدة بس، وحقلبه كويس. وعندي هنا البقسماط حطيته في صحن، واحط معاه بودرة الثوم، وحبشر معاه جوزة الطيب، زي ما قلت لكم جوزة الطيب اختيارية. خلاص كده حركتهم مع بعض. حنبدأ دحين ناخد صدور الدجاج نحطها في البيض، وبعد كده نحطها في البقسماط. انا ما بستخدم دقيق شخصيا، انا ما لقيت فرق اذا استخدمت دقيق او لا، من غيره يعني ادى الغرض، فما احب احطه. اللي بيحط دقيق هيحطه في الخطوة اللي هي قبل البيض. في ناس تحس انه الدجاج ما بيمسك فيه البيض لانه ما في دقيق، انا ما لقيت الشي ده. بسخن الزيت في مقلاية عشان نعمل السكالوب. طبعا الألذ والألذ انه احنا نطبخه بالزبدة. يوم حوريكم كيف نسوي البراون باتر اللي هي الزبدة البنية ونعمل فيها السكالوب مرة لذيذة، بس اليوم عشان مستعجلة فحسويها بالزيت العادي. كده حمى الزيت، انا عندي ميزان حرارة حق الزيت، وصلت الحرارة 350 340 فهرنهايت. دحين حنزل الدجاج. في السكالوب الزيت مو لازم يكون مغطي الوجه، يعني مغطي فوق النص بشوية زي كده بالضبط.
وتقريبا حينطبخ من 4 ل5 دقائق. بعد دقيقتين أنا حقلبه على الوجه الثاني، أو بعد اكشلي 3 دقائق. قلبته على الوجه الثاني وحخليه يكمل طبخ لمدة دقيقتين، بعدين حشيله. أنا قعدت أصور السكراب ونسيت أوريكم الصورة أو كيف شكله النهائي. هذا هو شكله النهائي، وأكلت صراحة وصلة عشان كده تأخرت. ليش قلت لكم على جوز الطيب؟ طعم جوز الطيب يكون ملحوظ ظاهر، أنا مرة أحبه، فمدي نكهة مرة لذيذة. والديجون ماسترد مرارته اللي الناس ما تحبها ما هي ظاهرة أبدا، بس كده تحسوا معطيكم كيك في الوصفة. فجربوا بالماسترد وقولوا لي رأيكم.